نلتقي ايضا مع احد اصحاب المواكب. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلون صحتك؟ أهلا وسهلا. شنو الاجواء اليوم اللي صارت؟ بسم الله الرحمن الرحيم. نعزي الأمة الإسلامية باستشهاد الإمام موسى بن جعفر عليه السلام ومراجعنا العظام. والله خدمة إمام موسى الكاظم شرف، أن وإحنا أول موكب تأسس منطقة حي البنوك. هذا موكبنا اسم ولاء المنتظر، من مؤسسين موكبنا، تأسس سنة 2004. انتم كم شخص بديتوا بهذا التاسيس؟ احنا بدينا بشخصين. شخصين. ايه، فالموكب من بدينا به مستمرين، الحمد لله والشكر. من مؤسسي الموكب كان محمد اخوي الكبير وسيف ولا صديقه وياه. ايه، هم اثنين كانوا مؤسسين الموكب. باقيين لحد الان ان شاء الله. ولحد الان. ونعمه. الله يبارك فيكم. اول ما بدينا بقهوه وعندنا دله واحدة وقوري واحد. وبركة امام موسى الكاظم الدله صارت 10 دلال.